سلام كميت خونو كبرات تخاتاتلتي ساتلاي تلفزيون آسنا نحجز تدالو زيناتات حيزلكم قريبا لخو بقدامنت جن نتبتاتهم أنصار بلصقنا أبسفحتي كبابيتات كل الأمحرا كوينات قوتي ومزركب عطق فانو أبز حلفة كل التمعالتات أبستخيد حيال وق لعلي حادش سراوت بلصقنا كابتق موصائي مقبارون ناب أمريكا زوتو فيزا نمركاب زحاتو إثيوبياويان فيزا نكرخبو كسب $10,000 تحجا كتحزو كحطت مخانم زوص حابريتام بصحفة بينتاغون نوايت هاوس كوينات إيران مموال لعلي $200 بليون كم زحاتته حاد لعلوي بعال سلطان النغازيتا واشنطن بوست محبارن كالوت معبالتات وق إيران أمريكان إسرائيلن زبلن كالوتن زيناتات حيزلكم قريبا لخو كسام وداتام سيسانحكم كتكاتاتولو بخبري يعدم أنصار بلصقنا أب سفاحتي كبابيتات كل الأمحرا كوينات قطي ومزركب عطق فانو أبز حلفة كل التمعالتات أبستخيد حيال وق لعلي حادش سراوت بلصقنا كابتق موصائي غير اللخو كبل أفليتهم بمسرت اتي مسفانو قرب زلو منچتا ذهب وحبريتام ابز حلفه كل التمعالتات اب كبابيتا دوب غوندرا بمنقعو طقفانون سراويتن اكالات صطام بلصقنا حيال وق مكيادو بمتقاس 600 سراويتن اكالات صطام بلصقنا كقتلون كلون كالوت 400 دما مروخاتن قسلاتن مخانوم اتو منچتات افليطوم عطق فانو بزكايد عوت ناي متقعت سرحيت اب مسمر دبر تابور ولديان اتركب استراتيجيكاويت كتما نفاس موچا حويسو بركت زبولو كبابيتات كم زتقاصاصر زغلصو اتو منچتات وسيخم عطق فانو درونات كتقم دحر مجمارو اب لعل سراوت بلصقنا كبير عنوت يبصح كم زلو حبيرم عطق فانو زتقملن زلو درونات ازينا اشتون بواغاون حسرات كوينن ماكولتن فوكست تتوكست تسكيمن اب علامه صلاتي بغوب زفنجرا ويصيتاويان دروناتين اذن عينت درونات ابز حجي اب بونغو امريكا اسرائيلن ايرانن زكير زلو وق بايران اب معلاكو علا زرايا زلو درونات اب وق روسيان يوكرينن ون ببزح زوترا زلو ام ننقدن مزوارن ناب أمريكا زوتو فيزا نمركاب زحاتو إثيوبياويان فيزا نكرخبوك $17,000 تحجا كتحزو كحطت مخانم تاقاليتهم ازي اتوم فيزا تواهبوهم ناب أمريكا زاتومو لعلتي زقوبو معالتي اب أمريكان تسانيحهم اتغنزب تملاسك يكون زقبر حدش حقيهم إذا حدش حقي دحر كلتا سومون تقبراو كم زخون بيصحفة منستر قدات وصاي أمريكا آفليت اللهم من محدار بريزيدنت دونالد ترامب سدتنياتاتن حاتت عقبان اب أمريكا زااتولن زصن حلون عدلات ازيو الناس وبئيو زخيد زلهم بوزحات كابتن بإقدا مقشا ترامب قديمن علامة زتقبرا هاقرات حانتي إيرتريام سبات ناب أمريكا زوتو فيزا نمركاب جنزب كتحوزو زبل حق دما اب ورحو حملة كل تشن 25 تااتاتيوم بيصحفة منستر قدات أمريكا ابزوص مجلسي كابتن از قديت عزيز تنبرن 38 هاقرات اتن 24 هاقرات أفريقيان ابتي كم نيجيريا جيبوتي يوغندا زامسلا ابز تتقصالو جباب إثيوبيا ابت زرزر اي اتوتن نيرام من محدار ترامب اب لعلتنا قديما تتقيسن زنبرا 38 هاقرات سمزرزر 12 هاقرات كم زوسخه مع كزينا رويترز نحاد بعال سلطان كم منጭ بمتقاس اقالحم كابز حدش زرزر كابز اتوا هاقرات كا إثيوبيا حنت كوين الله بتوساقي هاقرات موزامبيك تونيزيا لسيتو موريشيس سيشلسنون مس إثيوبيا ابز زرزر تتقيسن يركبام از قديتازي ابتوم ننقدن مزوارن بحاده ويكا بيكلت زبهال عينت فيزان زحاتيو تقبراو كخون كاخبل تحبرتا وسيخو افريتوم كمزا عينت فيزا كروخبو زداليو املكتي كم درجئو 5,000 10,000 ويون $15,000 كتحزو كم زقدادون اتزوز امقلسي حبيرم اتوم املكتي كندي گنزب كتحزو كم زلوم ابت فيزا نمركاب زقبرو قال محتزو سن كم زخونون وسيخو انصيرم
እቶም ገንዘባት ሒዞም ናብ ኣሜሪካ ዝኣተዉ ካብቲ ዝተፈቐዶም ግዜ ከይሕለፉ ናብ ሃገሮም ተመሊሶም እቲ ገንዘብ ሽዑ ንሽዑ ከም ዝምለሰሎም ቤት ጽሕፈት ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ይሕብር። ቪዛ ተዋሂብዎም ናብ ኣሜሪካ ከይኮዱ እንተተሪፎም ወይ ኣብ ኣሜሪካ ምስ ኣተዉ ካብ ማዕርፎ ነፈርቲ ከም ዝምለሱ እንተተገይሮም እቲ ዘተሓዝዎ ገንዘብ ክምለስ ክብል ወሲኹ ገሊጾም። ኣብ ኣሜሪካ ኣትዮም ካብቲ ዝተፈቐዶ መዓልትን ተሕሊፎምን ኣብ ኣሜሪካ ዕቑባን ተሓቲቶምን ግን እቲ ገንዘብ ከም ዘይምለሰሎም እቲ ዝወፀ ሓበሬታ ኣረዲኦም። መምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ብዝተፈላለየ ኣገባብ ቁፅሪ ናብ ኣሜሪካ ዝኣትዉ ዜጋታት ካልኦት ሃገራት ንምግታእ ኣብ ዝገብሮ ስጉምትታት ስም ኢትዮጵያ ክጥቀስ እዚ ናይ ፈለማ ኣይኮነን። ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ናብ ኣሜሪካ ብንግዲ ይኹን ብምብጻሕ ዝጎሹ ኢትዮጵያውያን ኣብ ኣሜሪካ ክጸንሑ ዝፍቀዶም ግዜ ካብ 2 ዓመት ናብ 3 ኣዋርሕ ምጉዳሉ እውን ይዝከር። ብተወሳኺ ሓንሳብ ቪዛ ምስ ረኸቡ ናብ ኣሜሪካ ብተደጋጋሚ ክመላለሱ ዝወሃብ ዝነበረ ዕድል ወይ ድማ ማልቲፕል ቪዛ ተሪፉ ሰብ ምስ ኣመልከተ ንሓንሳብ ጥራይ ናብ ኣሜሪካ ዘእትዎ ቪዛ ወይ ከዓ ሲንግል ቪዛ እዩ ክወሃቦም። ኣብ ዝሓለፈ ታሕሳስ እውን ልዕሊ 5,000 ኣብ ኣሜሪካ ክነብሩ ፍቃድ ዘይነበሮም ኢትዮጵያውያን መንግስቲ ኣሜሪካ ካብቲ ሃገር ከይስጎጉ ኣቐዲሙ ሂብዎም ዝነበረ መሰል ከም ዘልዓሎ ይዝከር። በዚ ምኽንያት እቶም ኢትዮጵያውያን ኣብ ውሽጢ 60 መዓልታት ካብቲ ሃገር ክወፁ ትእዛዝ ተዋሂብዎም እኳ እንተነበረ ቤት ፍርዲ እዚ ውሳነ ኣብ ግብሪ ከይውዕል ብግዝያውነት ኣጊድዎሎም። ብዙሓት ካብተን ብእገዳ መገሻ ትራምፕ ዕላማ ዝተገብራ ልዑል መዝገብ ልዕሊ ግዜ ፃንሖት ኣለዎን ዝተባህላ ሃገራት ሓንቲ ኤርትራ እያ። ኣብ ዝሓለፈ ሰነ መንግስቲ ኣሜሪካ ኣብ ዘውፅአ መግለፂ ኤርትራ ኣብቲ ወርሒ ኣብ ዝተተግበረ እገዳ ቪዛ ዝኣተወትሉ ምኽንያት ገሊጹ ከም ዝነበረ ይዝከር። እቲ ሽዑ ዝወፀ መግለፂ መንግስቲ ኤርትራ ፓስፖርትን ሲቪላዊ ሰነዳትን ብግቡእ መንገዲ ከም ዝህብ ኣሜሪካ እምነት የብላን፣ እዚ ድማ መንነት ሰባት ኣብ ምርግጋጽ ስክፍታታት ዘለዓዕል ክብል ኣፍሊጡ ነይሮም። ኣብቲ ሕጂ ወግዓዊ ኮይኑ ዘሎ ዝርዝር በተሓድሽ ውሳነ ዝጽለዋ ሃገራት ግን ኤርትራ ኣይተረቑሕትን። ብዛዕባተን እገዳ ዝተነብርለን ሃገራት ዝተባህለ ነገር እውን የለ። ቤት ጽሕፈት ፔንታጎን ንዋይት ሃውስ ኩናት ኢራን ንምምዋል ልዕሊ $200 ቢልዮን ከም ዝሓተተ ሓደ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ንጋዜጣ ዋሽንግተን ፖስት ሓቢሮም። እቲ ጋዜጣ እዚ መጠን ገንዘብ ካብቲ ክሳብ ሕጂ ምምሕዳር ትራምፕ ዘካየደ ወፍሪ ከም ዝኾነን ኣብ ክንዱ ድማ ብህፁፅ ምፍራይ ናይቲ ዝወፀ ወሳነ ኣፅዋር ንምትካእ ክፅዕር ምዃኑን ገሊፆም። ኣብ ዝሓለፉ 2 ሰሙናት ሓያሎ ዝተፈላለዩ ናይ ምወላ ሕቶታት ብፔንታጎን ቀሪቦም እዮም ዝበለ እቲ ጸብጻብ እቲ ዝቐርብ ዘሎ ባጀት ድማ ኣብ ኮንግረስ ዓብይ ፖለቲካዊ ክትዕ ከልዕል ተኽእለሎ ይብል ወሲኾም። ክልቲኦም ክፍሊ ምክልኻል ኣሜሪካን ዋይት ሃውስን እዚ ጸብጻብ ብዝምልከት ካብቲ ጋዜጣ ዝቐረበሎም ሕቶ ነፂጎም ኣለዉ። ኣብ ወርሒ ታሕሳስ ኣባላት ባይቶን ወጻኢታት ምክልኻል ዝኸውን ክብረ ወሰን ዝሓዘ $901 ቢልዮን ባጀት ኣጽዲቖም ነይሮም። ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ግን ተወሳኺ ይጠልብ ኣሎ ክብል እውን እቲ ዝወፀ ጸብጻብ ወሲኹ ጠቒሶም። ንሱ ነቲ ኣዝዩ ሕማቕን ሓደገኛን ኢሉ ዝገለጹ እዋን ንምፍታሕ ምወላ ምክልኻል ኣብ 2027 ኣስታት $1.5 ትሪልዮን ክበጽሕ ኣለዎ ክብል እዩ ተማጉቶም። ክሳብ ሕጂ ወጻኢታት ወይ ድማ ክሳራ እቲ ኩናት ብዕሊ ዘይተገልጸ ኮይኖም እቲ ናብ ሳልሳይ ሰሙን ዝኸይድ ዘሎ ግጭት ማእከላይ ምብራቕ ሎሚ ብልዑል ናህሪ ይቕጽል ኣሎ። ብኻልእ ዜና ኢራን ኣብ ልዕሊ ሃገራት ማእከላይ ምብራቕ እትፍጽሞ መጥቃዕቲ ሙሉእ ለይቲ ቀጺሉ ሓዲሩሎም። ኢራን ብፍላይ ድሕሪ መጥቃዕቲ እቲ ኣብ ደቡባዊ ፓሪስ ዝርከብ መፍረይ ነዳዲኣ ምስ ኣሜሪካ ዝተኣሳሰሩ ዝበለቶም ኣብ ወሽመጥ ዓረብ ዝርከቡ መጻረይ ነዳድን ጋዝን ክትሃርም ምዃና እውን ኣጠንቂቓ እያ። በዚ መሰረት ስዑድ ዓረብ ዛጊት እቲ ግጭት ካብ ዝጅመር ዝኸፍአ መጥቃዕቲ ከም ዝተፈጸማ ገሊጻ ኣላ። ሚኒስትር ምክልኻል ስዑድ ዓረብ ኣብ መላእ ርእሰ ከተማ ሪያድን ምብራቃዊ ዞባታት እታ ሃገርን 17 ሰብ ኣልቦ ነፈርትን 2 ባሊስቲክ ሚሳይላትን ከም ዘውደቐ ገሊጾም። ኢራን ትማል ረቡዕ ኣብ ልዕሊ ራስ ላፋን ኮምፕሌክስ ነዳዲ ዘካየደቶ ናይ ሕነ ምፍዳይ መጥቃዕቲ ግዳይ ዝኾነት ቀጠር ሓሙስ ለይቲ ድማ ዳግማይ ከም ዝተሃርመት ኣፍሊጣ። ሕብራት ኢማራት ዓረብ ብወገና ስርዓታት ምክልኻል ኣየራ ንባሊስቲክ ሚሳይላት ከዓግት ከም ዝሓደረ ነፈርቲ ውግእ ድማ ኣብ ሰማይ ኮይነን ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ክገጥማ ከም ዝሓደራ ገሊጻ። ባሕሬን ሙሉእ ለይቲ 3 መጠንቀቕታታት ብምሃብ ንሓደጋ ዝተቓልዑ ሰባት መጽለሊ ክደልዩ ኣተሓሳሲባ ኣላ።
سراويت كويت قدم حيدة دقائق أبزوز مجلسين متقاعد ميسايلات سبقلو نفرتن كعقت يقالس كمزلو قليسهم مزي بزت حازينا بالرياضة بستخايد آخيبا منسترات قديات وصاي هاقرات عرب نمتقاعد إيران زخونن حابراو مجلسي أوسيئن هاقرات بحرين كويت ليبانوس قطر سعود عرب إمارات عرب كالوت هاقراتن اتوزبا يركبأن بمجلسيهم إيران تفصم زلا متقاعتي كونيلكا مخانو بمجلاس زدما نمنبر آبايتي سيفلاو تحت غرصن دبلوماسياو قصرتاتن علامة زقبر يكبلو كسيسهم زوم متقاعتتات زخون يخون من مغنيتا كقربو اللوم زخل آيكونن يبل اتمجلسي وسيهم بتوساقي بمسرة عنكس 51 حبرات هاقرات اتن هاقرات مسر سمكل خالكم زلون أزخاخيرا اتمجلس وسيخو إيران متقاعتتاتا بقول تفدو كتبل علماو حقن متكلاسن نايك جروبتنان كتخبرن كمون مساو هرمز نمعس أو زعلم سقمتتات كاب موساد كتكتابن يسوى أب حيل بحري أمريكا اتا أزيا زمناوي زخونت مركب صعنت نفرتي اس جيرال أرفورد بسنك زبس أحا حادقا بارع نسقنا كاب كيح بحرك توص تدالو كمزلان سب سلطان أمريكا قليصهم اتا مركب أب دسيت كارت يسناب زركب مدبر حيل بحر أمريكا نسقنا كتوصد مخاناون سب مزي أفليتهم أبزا حلف الصومن أب محسابي كداونتي كمز تولع زتقلص بارع حوي نغطف ساعات كم زوسد الليو ززرب تاز عابيت مركب وقع عالم قدب كملون ناب ماكلاي مبراق اب توافر لزنبرت اوان سرعات عين مدري تبلاشيو منبارون كالس اقامات كم زقات امانيو زحبرم تا مركب ناستات تشعات اوارح اب سرح زصنحت كوينام كما اكال نايت مس ايران زكير كوينا زتاساسر سرحيتات امريكا نابتو زوبا توافيران يرام تبارع بكلتا مقابيت مستولع لعلي كلتا ميتا آبالات تامركب بتك تعافينم كم زنبورن دحيرم دما نابسرح كم زتمولسن دما سب سلطان أمريكا قليسهم حاد بحرنيان حكمنا كابتا مركب كم زوص كم زتقبره كالوت كلتا دما قليل مقداتي كم زوصحهم زوص حبريتا أملكيتم تبارع سفيح عنوات كيسعب نموكو زصار عابي من ربراب كم زتقبرون يزرب بحرنياتاتنا تبارع نموكو زصارن نابك كالك كفالات تا مركب نخيزر قحن نساعتات أبرتعن كم زسرحو سب سلطان قليسام ساعبين تحدقا ناب مدك سيبوتاتا سلزي تزرقحن لعلي حادمي تعراوتي كابتق موصا كم زخونة سب مزي قليسام بسنكي آب محساب كفلتا مركب زسعب قدعات متكات عراوتن توساخي فرناشن كداونتن نابتا مركب كم زتلاخون تحبيرم وهاب قال حامشاي قافلاي مركب أمريكا اتا مركب حجي آب سرح كم زلاب محبارن تنك تبارع جنزاجيت اي تفلتن يمرمرالو كبل افليتم اتا نفرت تسعن عباي مركب نلعل حادة صومن نسقنا ناب نافال سابورت اكتيفيتي سودا بي اب كريت كتكيد مخانا حادة بعال سلطان امريكا اب حيل بحر امريكا نزنت اف مربب حابريتاون حابير اللهم أبو الحطري اتا مركب اب سرعات عين مدري بلشت كم زقات اما معكنا زينا امريكا اتا عين مدري كم زتعصون اب محسابي كفلتات نواحت ريقاير كم زنبرنون سبسيبن حيل بحري قلص اقامات كم زنبر زامن خوينو نمرحنت تا مركب بمتقاس صقامات معص او متحلالف طبوتات بزسلطنو ابالات مقصصار عنوت المهندسنان بغلطفن اب زحصر اوانن كم زتفتح قليصهم تاب نيوكلير تسرح مركب أمريكان إسرائيل أنصار إيران أبز كير كوينات عبي تراز تساوتت كويرام أبتا مركب زتسعنا نفرت وق أبز تفلالي متقعتي كم زتساتفا ينقرم تاز عابيتن 13 بليون دولار زواغ عن مركب نزنوح وان آب بحري كتوافر كم زتقبرتيو زقلاسم مجمرتا مس فينزويلا آب زنبر وطريه نابزوبا بحري كاريبيان زتوافرت كوينام أبو الحلقاتي دما ناب ماكلاي مبراق أنفتا كيرام إذا مركب نزمت صفر قورحي آب تسرحت انتصريحان دحرو كوينات فيتنام اتازنوح قزي آب سرحت زسنحت عباي مركب تبهيلا كبرو وسن كتحزيام